السلام عليكم الإخوان الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي اليوم غنشوفوا نكملوا في الدرس في البروجي دو جيستيون كوميرسيال، بروجي دو فان ديتود. اليوم غنشوفوا معايا création d'un formulaire ajout article qui permet d'ajouter des articles à la table T-article. Normalement هاد الفورمولير هذا غيكون فورمولير انديبوندون، يعني مستقل، ما عندوش ارتباط مباشر بلا طابل ارتيكل. غادي نخدم لاكسيون ديالو كامله ديال لاجو par une requête d'action de type ajout. وكذلك l'événement غيدار par une macro par un bouton اللي غندير فيه l'action غنسميه le bouton valider. Normalement غنوريكم لا ديمونستراسيون ديجا في اللي عندي ديجا مصايب. غنفتح بعدا لا طابل ارتيكل. alors je vais ouvrir la table article هي الاولى. هذه هي لا طابل اللي كنت عمرت اخر مره الحصه اللي قبل، كنا عمرناهم. اخر ارتيكل عندي هنا اخر ايدي اللي عندي في هاد الطابل، في هاد لا طابل هذه هي الايدي 14. دونك هذه هي اخر لين او نقولوا حنا اخر enregistrement ديال لا طابل ارتيكل. انتبهوا معايا شنو غندير دابا، غنوريكم العمليه كيفاش غدوز. اذا عندي هنا الفورمولير ديجا موجود سميتو فيش اجو ارتيكل. غادي نفتح هذا الفورمولير، غيكون على شكل فناتر، اون فناتر انديبوندونت، يعني فناتر غتكون على شكل فيش. غادي نشرح لكم كيفاش الفونكسيونمون ديال هاد الفورمولير. اول شيء غادي تشوفوه هو الاي دي ارتيكل. الاي دي ارتيكل عطاني 15. دونك 15 بمعنى انها سي une incrémentation automatique après le chiffre 14، لان هنا اخر ارتيكل عندي في لاطابل ارتيكل هو لو شيفر 14، وهنا عطاني 15، يعني هذا هو الرقم التالي، يعني لو شيفر سويفون. اذا هاد لاكسيون هادي غدار باغ اون ماكرو هي اللي غادي تعطيني هاد الترقيم تسلسلي. ثاني حاجه غتشوفوها هي في لافيش كاينه هنا دو تيتر، واحد مكتوب فيه نوفيل دو مو، دونك كاينه نوفيل بلس ارتيكل. هذا سو سون دي تيتر ديناميك، يعني في حاله ما كانوا هاد لي دو شون ريف ارت اي ديزينياسيون خاويين غادي يعطيني لو تكست او لو مو نوفيل، وكذلك لو مو ارتيكل. في حاله ما عمرت هاد لي دو شون هادو غادي نشوف المعطيات ديالهم كيتكتبوا الفوق كوم ان تيتر دو تيتر ديناميك. دونك بالنسبه للريف ارت غناخذ مثلا مثال، غنكتب باغ اكزومبل ايباد اسباس 2019. دونك اون فوا ننتقل ان اوتر شون، بحال دابا غادي نمشي لو شون دي ديزينياسيون، غادي تلاحظوا هي تكتبات هنا الفوق ايباد 2019. هاد الريفيرونس اللي كتبتها هنا خرجت هنا. في حاله ما غادي نعمر عاوتاني ديزينياسيون، دونك غادي تعطيني الاسم ديالها في هذاك لو مون اللي مكتوب هنا الفوق اللي مكتوب ارتيكل. باغ اكزومبل نكتب لو نون كومبلي ابل ايباد باغ اكزومبل 2019 باغ اكزومبل 256 جيجا اوكتي. داكور. قبل ما غادي نفاليدي العمليه، هذا البوطون فاليدي هو هذا اللي كيعطيني لاكسيون ديال لانسيرسيون، يعني ديال لاجو. البوطون انولي كيلغي العمليه، يعني ستادير الى انول هاد لانسيرسيون ولا هاد
لا سيزي اللي كتبت، يعني غادي يلغي هاد العمليه في نفس الوقت غادي يفيرمي لا فوناتر. واحد المساله اللي ركزت عليها هي نسمى الفاليداسيون، ما غادوش الا الا كانوا هاد لي دو شون ريف ارت وديزينياسيون عامرين. بحال ما انا نمسح هاد ايباد 2010 نحيد هاد الريفيرونس. باغ اكزومبل سي جو كليك سور فاليدي غادي يعطيني واحد لاليرت فيها ميساج qui demande de remplir les champs ref article et désignation. Et là, j'ai contrôlé la saisie في هاد خصني تيشوف هاد لي شون واش عامرين ولا لا ريف ارت اي ديزينياسيون. نفس الشيء حتى بالنسبه للديزينياسيون حتى هي نفس الشيء، الا خليتها خاويه عطيني نفس الميساج. اذا ولكن اون فوا يعمروا نعاود نكتب باغ اكزومبل ايباد 2019 اون فوا يعمروا هاد لو بوطون فاليدي كيدير الخدمه ديالو. الخدمه ديالو نورمالمون هي غادي يكوبي هاد لي دوني اللي عمرتهم غيسجلهم في لاطابل ارتيكل. حاجه اخرى بالنسبه لتيب ارت غادي تخرج فيها اون ليست ديرولونت، دونك اوتوماتيكمون انا غتكون فيها ليست فيها برودوي ولا سيرفيس. ثاني حاجه هي لا فالور باغ ديفو اللي غتخرج باغ ديفو هي برودوي. نفس الشيء بالنسبه للطوطيفيا غادي يكون ان شون نيميريك اللي يكون فيه لا فالور 20% كتخرج باغ défaut. Alors, si je clique sur valider, لاحظوا معايا شنو غيوقع. دونك لاحظوا معايا سد لي لا فوناتر وفي نفس الوقت ها هو ضاف لي هاد لا لين هاد لونجيسترومون جديد، ها هو زاد رقم 15. ها لي دوني اللي كنت قبيله كنعمر ها هو سجلها في هاد لا طابل ارتيكل. اذا غادي على بركه الله غادي نبداو التمرين من الاول. اذا نمشي لا باز دو دوني ديالي اللي باقا ما مخدوماش. اول شيء غنبدا به هو غنكريي لو فورمولار اجو ارتيكل او فيش اجو ارتيكل. الوغ اول شيء غنمشي ليه غادي نسيليكسيوني لا طابل ارتيكل. تنبدا اول عمليه هي جو سيليكسيون لا طابل ارتيكل. Donc, je vais l'onglet créer et je clique sur formulaire. Le groupe formulaire qui a le bouton formulaire. Voilà. Qui m'a l'acheté معايا خرج لي هاد الفورمولير بهذا الشكل هذا. Très bien. دابا غنبدا لا ميزون فورم ديال الفورمولير. Donc, le formulaire خصو ضروري une mise en forme. إذا أول شيء اللي غنبدا به في الفورمولير مسألة مهمة هي غادي نفتح هذا الفورمولير بالمود كرياسيون. دونك غنمشي المود كرياسيون غنمشي من هنا من الفوق افيشاج مود كرياسيون. اذا الفورمولا كيتكون من لونتيت من الديتاي من لا زون ديتاي اي لا زون بي. غادي غنستعمل غير جوج ديال لي زون، لا زون اون تيت دو فورمولير اي لا زون ديتاي. بالنسبه لا زون اون تيت دو فورمولير غادي نمسح هاد لا بارتي كامله، غادي نسيليكسيونيها من الجناب، غادي نمسح هاد لا بارتي ديال ليماج وهداك لو تيتر تاع ارتيكل. دونك الا ما بغاش تمسح كتكليكيو بوطون دروا كتلقاو سوبريمي لا لين. داكور. قبل ما نمشي ندير شي عمليه غادي نسجل الفورمولير ديالي. كليكي سور انغيستري. الوغ الاسم ديال الفورمولير غنسميه اف تيري 8 ajout tiré 8 article. F ajout article. D'accord? غادي cliquer على OK. Voilà, le formulaire هو تسجل بهذا الاسم هذا.
بالنسبه لينا حنا غادي نقادو شويه لا ميزون فورم ديال كل بارتي بعدا. دونك غنحاول نزرب في هذه العمليه. نتوما راه كتعرفوا ديروا لا ميزون فورم. دونك نبدا بلونتيت هو الاول، نكبر شي شويه لونتيت، نحاول ما يتجاوزش 2 سنتيم. غادي ناخذ شي couleur de remplissage. Là je vais mettre par exemple le remplissage في l'onglet format. عندكم تكليكيت في لونتيت بعدا هو الاول، لونتيت formulaire. عندي هنا علي من remplissage. Je vais prendre par exemple la couleur par exemple bleu. غادي ناخذ la couleur bleu. غادي نضيف هنا واحد لا زون دو تكست. غادي نرجع لونغلي كرياسيون هو الفوق، غادي نرسم زون دو تكست هو لو كونترول ا بي. غادي نحاول نرسم شي وحده هنا بهذا الشكل هذا. دونك خرجت ليا فيها جوج ديال لي زيليمون. غادي نمسح ليليمون تكست هذا اللي فيه هذه ليتيكيت. دونك غنكليكي فيها ونسوبريميها. نحاول نقاد هذه، اجوستي لها شويه لا هوتور لا لارجور، تكون شي شويه كبيره لارج، شويه كبيره تقريبا بهذا الحجم هذا. فوالا. وغادي نحيد لها غنحيد لها لو رومبليساج، ما يبقاش بالبيض، يكون ان رومبليساج ترونسبارون. نمشي لونغلي فورما رومبليساج، غادي نختار اوتوماتيك. نورمالمون عطاني هنا، سمحوا لي الله يرضي عليكم نقص شويه من الزوم لان ما كيبان لياش كلشي. دونك je vais mettre ici là soit تاخذ اللون هو نفسه هذاك الزرق دونك باش كيرجع، اولا تمشي تلغي هذه العمليه، تافيشي لا في دو بروبريتي ديال لا توش F4 في لونغلي توت باغ اكزومبل. غادي تلقى couleur de fond. La propriété سميتها couleur de fond pardon style de fond standard ترجع transparent. دونك انا رجعتها transparent في la propriété style fond كاينه في لونغلي توت، رجعتها transparent. اذا هنا غناخذ لا بوليس، نشونجي لا بوليس من هنا، سي لا بوليس اريال بلاك لا تاي 14. غادي نعطيها ان couleur blanche باغ اكزومبل، couleur blanche، كولور ديال الكتابه غتكون بلونش. ثاني حاجه غادي نتاكد واش اللون كونتور كاين ولا لا، خصني نمشي عاوتاني الكونتور ندير ترونسبارون. اذا انا ما بغيتش شي كونتور يخرج اتسيتيرا. اذا هاد لا زون هادي غندوبليكي على جوج. دونك غندير كونترول سي كونترول في، لو راكورسي كونترول سي اي لو راكورسي كونترول في. هيا رجعت لي الثانيه وحدها، نحاول نطلعها شي شويه الفوق. فوالا فوالا كوم سا. فوالا دونك هذه ما نحتاجش نشونجي فيها لان جات بحال اختها. هنا غادي نرسم اون ايماج في هاد حدا هاد لي دو زون. دونك غنمشي لونغلي كرياسيون، غادي كونترول سوا نمشي لكونترول سوا نمشي لنا انسيري اون ايماج باركورير. دونك ليماج عندي مسجله في واحد الدوسي في البيرو، دونك غنمشي للبيرو ايكون، دوسي سميت ايكون. ليماج اللي غنختار سميتها ارتيكل واحد. بالنسبه لي زيماج دابا نعطيهم لكم، تلاحظوا كاين كتلقى ارتيكل واحد ارتيكل جوج ارتيكل ثلاثه. انا درت ثلاثه ديال لي تيب، تبقى لك انت الاختيار، تلقى بيتيتر نفس ليماج ولكن الالوان مختلفه. دونك غنختار ارتيكل واحد نكليكي فيها دو فوا، من بعد كنرسم في هاد لابارتي هادي، كنحاول نرسم اطار. فوالا هيا ليماج كتجيني، نحاول ناجوستيها شي شويه بحال هاد الشكل هذا. الوغ لا بروبريتي اللي خصها تكون هنا سي دونك كنجي لونغلي توت، كنلقى فيها واحد لا بروبريتي سميتها مود دافيشاج، خصها تكون زوم. داكوغ. دونك قلت لكم كنمشيو لونغلي توت مود دافيشاج زوم. بوتيتر ما تلقاش زوم، تلقى ديكوباج.
دونك هاد ديكوباج غتجي ما غتبانش. اذا نحاولوا تردوها زوم باش كتاجوستا ليماج ديالنا في هاد الكادر هذا. داكوغ تري بيان. هاد لي دو زون نحاول نسيليكسيونيهم نقربهم شي شويه لهاد ليماج. تري بيان. رسمت هاد لي دو زون، غادي نعطيهم شي سميه واخا ماشي ضروريين هادو، ما عنديش بهم الغرض، تسميهم ولا ما تسميهمش ماشي مشكل. الا شفتو شي واحد فايت الاخر كنسيليكسيوني الطريقه باش كنسيليكسيونيهم بجوج. كليكي على الاول كندير لا توش شيفت وكنكليكي على الثاني. دونك في الكليك ضربه غادي تلقاو عليهم، غادي تلقى الينيي اغوش. دونك ها هي دابا هادي تقادت مع الاخرى. داكوغ نبدا دابا ننتقل لا زون ديتاي. نبدا نسيليكسيوني هاد لي تيتر هما الاولين. دونك نسيليكسيوني كلشي من الكاتر فلاش هنا. نعطيهم باغ اكزومبل غنمشي لونغلي فورما لا بوليس تا هما اريال بلاك باش يبانو غلاط. جو في بروندر باغ اكزومبل صافي لا تاي 12. هادي شحال خديت؟ هادي خديت 14 دونك 12. بالنسبه لهادو خصهم يتاجوستاو شي شويه. نحاول نكبر هاد زيتيكيت. فوالا باقي خصني نزيد نكبرهم. فوالا نزيد نقص شي شويه. كل ايتيكيت غنزيد فيها لو سين دو بوين. كنكليكي في الاولى ديال اي دي ارتيكل اي كنكليكي كندير اسباس كندير دو بوين. الوغ هادي غنزيد فيها نكليكي اسباس دو بوين، كليكي اسباس دو بوين. هادي عاوتاني تيب اسباس دو بوين، كليكي في توت تي فيا لي زيتيكات يعني العناوين دو بوين. هادو ما تقيسو ما تزيدوش فيهم لي دو بوين ولا شي حاجه، هادو لي شون. الوغ غنحاول نشونجي لا كولور ديال هادو، كنسيليكسيونيهم من الفوق. بعد نمشي نختار لا كولور دو تكست، غناخد بلو. دونك نفس الكولور بحال هاد. تري بيان. غادي عاوتاني نمشي لي شون. نزيد شي شويه هادو نكبرهم شي شويه. فوالا لي شون غادي نسيليكسيونيهم. بلاتي قبل ما نمشي لي شون نرجع لي زيتيكات انا رجعت ليهم سيليكسيونيتهم. غنالينيهم ادروات، غنختار اليني ادروات. تري بيان. نرجع لي شون. بالنسبه لي شون هادو عندهم علاقه مع لي طابل. اول شيء اللي غنبدا به هو غادي نمسح هذيك لا غولاسيون اونتر هاد لي شون اللي عندي في الفورمولير. هذا اجو ارتيكل مع اسماء ديال لي شون لي سورس كونترول اللي عندهم مع لا طابل تي ارتيكل. اول شيء غادي ندير غادي نقاد بعدا الفورما ديالهم هما الاولين نسيليكسيونيهم. باردون خصهم هما بوحدهم يتسيليكسيوناو. سي نحيد لا سيليكسيون. دونك فوالا كوم سا سيليكسيوني هادو. دير لهم باغ اكزومبل لا كولور نوار. فوالا عندي مشكل في السوري لانها ما كتبغيش خاصني تنقص الزوم عاد يبان ليا هاد لي شونجمون هادو. تتبقى الصوره مفيكسيه. تري بيان. نبدا بلو شون الاول اللي سميتو اي دي ارت. بلاتي نشوفو نمشيو لافيشاج والفورمولير ونرجعو. فوالا. نبدا باي دي ارت هو الاول. الوغ بالنسبه لو شون اي دي ارت انا كليكيت فيه. هنا في لونغلي توتس عنده جوج ديال لي بروبريتي غادي يتبدلو. بروبريتي الاولى نو غادي نبدلو السميه. الوغ غنعطيه اسم جديد. غنخلي هذيك اي دي ارت وغادي نزيد قبل منها كلمه تي اكس تي. دونك رجعت تي اكس تي اي دي ارت. وبالنسبه للسورس دو كونترول غادي نمسحها نخليها خاويه. الوغ ملي كتخليوها خاويه كترجع هذه سميتها انديبوندون. نمشي بالنسبه لريف ارت. كليكي في لو شون ريف ارت. دونك لو نون هنا غادي نزيد قبل منه
txt ref غتبقى ref art وهذه لا سورس دو كونترول غادي نمسحها نفاسيها نفس الشيء باللو شون ديزينياسيون كليكي فيه دونك لو نون غادي نرجعها قبل منه كلمة txt ديزينياسيون و source control غادي يتمسح دونك une fois validé غادي نرجع indépendant بالنسبة لتيب art alors la source de contrôle le nom pardon هو الأول غادي نرجعها txt type art و source de contrôle غادي يتمسح حاجه اخرى عاوتاني هاد لو شون تيب ارت باسكو ستي ليست ديغولونت غادي نشونجي له واحد البروبريتي دونك غنمشي لونغلي دوني غادي نعطيه نشونجي له لا بروبريتي فالور باغ ديفو اذا لا فالور باغ ديفو اللي غتبقى تخرج هنا هي كلمه برودوي اذا كنكليكي في الفالور باغ ديفو ونكتب كلمه برودوي انا كتبتها ماجيسكول الوغ كنفاليدي بار انتري هو كيدير لها تيزيد ليها لي غيومي دونك فوالا هو زاد لها لي غيومي باسكو سي ان تكست تري بيان بقى ليا لو شون توتيفيان كليكي فيه دونك نمشي لتوت نقلب على نطلع تنبقى نطلع بلاسونسور على نون لو نون غيرجع مكتوبه فيه تكستي توتيفيا باردون نحيد ديك التي تكستي توتيفيا و سورس كونترول غادي نمسحها وغنرجع حتى هو لونغلي دوني وغادي نمشي لا بروبريتي فالور باغ ديفو هي لا بروبريتي الا بغيتي تخرج شي حاجه من كي تفتح الفورمولير شنو هي الحاجه اللي بغيتي تخرج باغ ديفو اذا لا فالور باغ ديفو ايسي هي 20% 20% سي ان كالكول غنديروها بعمليه حسابيه غنديرو يساوي 20 مقسومه على 100 alors je valide par entrée donc الى مشيت فتحت المود افيشاج مود فورمولير اذا لاحظوا معايا خرجت لي هنا 20% باغ ديفو 20 مقسومه على 100 هي 20% وهنا خرجت لي في لا ليست باغ ديفو هي 20 هي برودوي نرجعوا دابا المود كرياسيون باش نكملوا تري بيان دونك شنو باقي لنا نديرو دابا غادي نقادو شويه لارجور ديال هاد لي شون هادو دونك نحاول ما نفوتش في العرض ندير لهم ماكسيموم 18 باغ اكزومبل او 18 ونص ما يفوتوش 18 في العرض حتى بالنسبه لهادي ما يفوتش ماكسيموم 19 داكوغ نسيكسيوني لو طابلو غنحاول نزيد شي شويه في لا هوتور ديال لي شون باش يكبروا شي شويه في الارتفاع الوغ نكرييهم بالمود باج سا مود باج يمكن ليا نخدم به بوغ لاجيستمون ديال لارجور فوالا لا دونك نقدر نبقى ناخد كل واحد بوحدو ماشي مشكل فوالا كوم سا فوالا هذا يكون شويه كبير ديال ديزينياسيون هذا وهذا والاخر تري بيان نخشي شويه تري بيان نسجلو مره كليكيو على اونجستري نرجعو دابا اول شيء نبدلو لي بروبريتي دو فورمولير بالنسبه للبروبريتي دو فورمولير نرجع لمود كرياسيون الوغ غنمشي لا فeuille دو بروبريتي ايسي ستكون عندي هنا فورمولير نبداو باول حاجه بلونغلي توت نمشيو لونغلي توت لا سورس دو كونترول هاد لا فورمولير راه مرتبط بلا طابل ارتيكل تي ارتيكل دونك غنحيد هاد العلاقه غنمسحها سورس دو كونترول غادي نشونجي له لا ليجوند الى لا ليجوند ستان تيتر اللي غيخرج باغ اكزومبل غنكتب باغ اكزومبل
par exemple dire par exemple ajout article. Donc هذا هو le titre اللي غيخرج. نوعية الفناتر اللي غتخرج فناتر كونتكستويال. دونك هنا بروبريتي سميتها فناتر كونتكستويال عرضها وي، يعني باش كتخرج بحال فيش. غنجي نقلب عاوتاني واحد لا بروبريتي هنا، نهبط شي شويه لتحت. دونك لا بروبريتي سونطراج اوتو غنردها وي باش تسونطرا ليا لا فناتر في لا فناتر في ليكرون. نقلب عاوتاني واحد البروبريتي هي هنا سميتها افيشي سيليكتور، حتى هي كنحيدها نو. بوطون ديبلاسمون حتى هي نو. زيد عاوتاني بروبريتي سميتها زون كونترول، ها هي سميتها زون كونترول، غادي نردها نو باش كتمشي ليا ديك لي بوطون ديال اللي كيتحكموا في لا فونيتر، بحال فيرمي بحال اغروندير بحال غيدوير. فوالا غادي نجرب دابا، غادي نسجلوا لو فورمولير ديالنا، كليكيو على انجستري اي نسدو حنا كاع ديفينيتيفمون ونفتحوه من جديد. فوالا هي خرجت ليا اون فيش. تري بيان. دونك تحيدوا ليا كاع دوك لي زيليمون وبقى غير هادو اللي عندي دابا. تري بيان. دونك غادي نضيفو دابا لي بوطون، غادي نفتحو هاد الفورمولير مود كرياسيون، كليكيو لي بليمن مود كرياسيون. الوغ غنزيد نكبر شي شويه لا زون ديتاي، لا زون ديتاي هي هادي، هي هادي. اللي بغا يخدم بلي ميزور يكليكي في ديتاي ويجي لا في دو بروبريتي غيلقى في لونغلي توت لا هوتور. الوغ فيها 6 فاصلة شي حاجه ولا بحال هكا، يردها باغ اكزومبل يردها 8.5 باغ اكزومبل اللي بغا يخدم بلي ميزور. فوالا هي تزادت ليا شويه لاسباس. بون هنا غنرسم دو بوطون. دونك غنمشي لونغلي كرياسيون، لونغلي كرياسيون. خلي بما مشات هاد لا بوات دو ديالوغ ولا هاد بانو كرياسيون هي الفوق. عندي هنا بوطون فيها 4 اكس، كنكليكي كنرسم بوطون هنا باغ اكزومبل في هاد البلاصه هادي. نرسم لو بوطون الاول. بوطون كيعطيني لاسيستون، انا كنلغي هاد لاسيستون كندير انولي، غادي نصايبو انا مانيوالمون. فوالا لو بوطون اول حاجه غادي نبدا بلا في دو بروبريتي سي ميو. اذا اول شيء غنبدا في لونغلي توت لو نون، لو نون غنسميه بتا ان validé. La légende غنسميها validé. entrée. La légende غتكون بجهة اليمين، دونك ديسبوزيسيون د ليجوند البروبريتي الثالثة كردها دروات. وهنا عندي اون بروبريتي سميتها ايماج. انا غنمشي لايماج، غادي نكليكي في نقط التتابع في لي بوين دو سويت. ليماج عندي مسجله في واحد الدوسي، دونك غنمشي لباركورير، غادي نمشي للدوسي هو البيرو. دونك لو دوسي بيرو، في وسط البيرو انا داير واحد الدوسي سميتو ايكون. الوغ ما تيظهروش ليا لي زيماج حتى حيت هنا عندي هنا واحد لا ليست فيها مكتوبه فيها بيت ماب، خصني نردها توس. دونك كنشونجيها توس عاد كيبانوا ليا. دونك هاد لا ليست كتكون فوق لو بوطون اوفرير. دونك ليماج اللي غنختار سميتها فاليدي، ها هي نختارها باوفرير اي جو كليك سور اوكي. هيا لاحظوا معايا ها ليماج خرجت. نقاد شويه الفورمات البوطون، انا نجي هنا ندير قبل ما نمشي للفورما نمشي لونغلي اوتر ديال لا في بروبريتي ونبدل الكورسور. الكورسور بغيت دو سيرفول اون سيرفول، دونك غادي نردو ما سور ليان وغادي نشونجي باغ اكزومبل حتى لو تكست ديال لانفوبول. التكست اللي غيخرج من غنبوينتي بلا سوري غنكتب باغ اكزومبل فاليدي، ولا نكتب par exemple enregistrer et faire et fermer. عاد نمشي l'onglet format، نختار شي ستيل. je vais prendre ce style par exemple هاد لو فير هذا، ونختار لا بوليس
اريال بلاك باش يبان شويه البوطون واضح. نزيد نكبر له شويه لا طاي، دونك نلقى شويه الزوم. الوغ بالنسبه لا طاي غادي نختار لا طاي 14. نحاول نالارجي هاد البوطون هذا يعني شويه كبير. فوالا سي تري بيان. نسجل وغادي نكوبي كولي هاد البوطون بلا ما نعاود نرسم البوطون. البوطون انولي. دونك ندير كونترول سي، راهو ديجا مسيليكسيوني. نكليكي في لا زون ديتاي مثلا، هاد لا زون ديتاي، وندير كونترول في بو كولي. دونك هو جاني البوطون ديالو، نحاول نديبلاسيه بلا سوري نجيبو حدا خوه. دونك هنا هاد البوطون غادي نبدلو بزاف ديال لي بارامتر. بروميير شوز غنبدا نبدلو باغ اكزومبل، نبدا بلونغلي توت هو الاول. الوغ لو نون غنسميه بي تي ان انولي. بي تي ان يعني لا ليجوند غتكون انولي. لا ليجوند هو لو تكست اللي غيتافيشا. دونك عطاتني قبيله دروات اتسيتيرا، بقات دروات لا ديسبوزيسيون دروات. غنبدل ليماج. دونك انا غنمشي لايماج، بوين دو سويت ديالها غنمشي لباركورير. عندي الدوسي سميتو في البيرو سميتو ايكون. دونك هاد الدوسي هذا غادي نقص، غنمشي لا ليست اللي فيها بيت ماب باردها توس. دونك ليماج غنقلب عليها سميتها انولي. غنقلب على انولي، ها هي. اي اوكي. شنو غنبدل هنا؟ غنبدل لا كولور. غنمشي هنا ستيل رابيد في لونغلي فورما، خلي بيمثل هذا الميساج. دونك غنمشي ستيل رابيد ونختار هاد لا كولور هادي باغ اكزومبل. فوالا تري بيان. دونك لي بوطون ها هما برسمو. كنسجل دابا. غنبدا لي زيفينمون ديال لي زيفينمون ديال اول ايفينمون اللي غنبدا به هو باش نافيشي نيميرو اوتو في هاد لو شون ايدي اللي سميتو انا تيكستي ايدي ارتس. تيكستي ايدي ارتس. ليفينمون غيدار surchargement de formulaire. ديال خصني نبدل لا بروبريتي د فورمولير. لا فاي د بروبريتي هي مافيشيه. غادي نجي هنا لا زون اللي مكتوبه فيها الاسم ديال لو شون، كنكليكي غادي نقلب على لا بروبري على لو كونترول فورمولير. كنختار فورمولير. دونك فوالا عطاني هنا لا فاي ديالو. اذا كنمشي لايفينمون كنختار surchargement. ليفينمون سورشارجمون يعني سورشارجمون ولا اكتيفاسيون، بحال كيخدموا نفس اللي اختاريتي. سورشارجمون يعني من كيتفتح لو فورمولير، يعني لوفرتور دو فورمولير. الوغ نقاط تتابع وغادي ندير، قلنا باش ما نتلفوش سورشارجمون كي كيتفيها. مشيت للبوان دو سويت نقاط تتابع جينيراتور دو ماكرو اي اوكي. بالنسبه الماكرو ديالي غادي يكون فيها اكسيون سميتها ديفينير فالور. دونك ديفينير فالور سي اون اكسيون اللي كتكون ماسكي. دونك خاصني نمشي لهاد البوطون افيشي لي زاكسيون توت لي زاكسيون. هاد البوطون اللي الفوق افيشي توت لي زاكسيون اكتيفيتو، ونرجع لا ليست. غادي نقلب على ديفينير فالور. ها هي لا بروبريتي سميتها لاكسيون سميتها ديفينير فالور. ديفينير فالور فيها جوج ديال لي زارغيومون، فيها اليمون اي اكسبريسيون. بالنسبه للاليمون هو لو شون اللي بغيتي تطبق فيه القيمه ديالو، اللي غياخذ فيه القيمه ديال نيميرو اوتو. نورمالمون هو لو شون ديال سميناه تيكستي ايدي ارت. تيكستي ايدي ارت. دونك ها هو غيطلع ليا، كنختارو بدوبل كليك. ليكسبريسيون هي لا فورمول. دونك في لا فورمول ايسي غادي نكتبها ديريكتومون، اولا نفتح لو جينيراتور ديكسبرسيون. انطلاقا من نقاط التتابع كيكونوا هنا في الجناب كنكليكي فيه.
هذا جينيراتور ديكسبرسيون. شنو هي العمليه اللي خصو يدير؟ خصو يبحث على اخر رقم. اخر رقم يعني هو اكبر رقم في الاي دي في لا طابل ارتيكل، اي دي ارت دو لا طابل ارتيكل، وغيضيف له واحد. غيضيف له واحد، يعني هذاك الرقم 14 اللي شفناه قبيله غيزيد له واحد باش غيعطينا 15. ولكن في حالة ما كان خاوي كانت هاد لاطابل خاوية، شنو هو الرقم ديال البداية؟ الرقم سي سي لاطابل اي فيد، او نقولو نو كونتيان اوكين دوني. اذا في هذه الحالة ما يمكنش نخدم دو فورمول اللي كتجيب لي الماكسيموم، يعني الفالور ماكسيمال من لاطابل ارتيكل، وغتزيد ليها واحد. ولكن في حالة ما كانت لاطابل خاوية، شنو هي لا فالور دو ديبار؟ لا فالور دو ديبي. إذا لا فالور دو ديبي ديال الترقيم هي واحد. إذا غنستعمل فونكسيون ان زد هي الأولى، غنكتب ان زد، غادي نختارها بدوبل كليك. ان زد فيها جوج ديال لي سانتاكس. السانتاكس الأولى هي لا فونكسيون ماكس دوم. دونك ماكس دوم هي اللي غتعطيني لا فالور ماكسيمال. ماكس دوم نزيد نزومي لكم باش تشوفوا، غيكون فيها الاسم ديال لو شون اللي غيبحث عليه. دونك هو اي دي ارت اونتر لي غيومي، نكتبو اونتر لي غيومي بوان فيرغول، تعطيني مور اكسبرسيون كاينه الدومين. الدومين المقصود به هو لا طابل اللي غيبحث فيها هي لا طابل تي تيري ارتيكل. الوغ حتى هي اونتر لي غيومي. فوالا نقاد شويه الزوم. فوالا غادي نسد القوس ديال لا فونكسيون ماكس دوم. اذا الماكس دوم غادي تبحث لي على لا فالور ماكسيمال ديال اي دي ارت في لا طابل تي ارتيكل. من غيلقى داك الرقم الكبير غادي يضيف له واحد، غنزيد له بلس 1 في النهايه. سديت ماكس دوم قوس كنزيد له بلس لو شيفر 1. دونك هذا هو الفاريون، ستادير هو القيمه اللي غتافيشا باغ ديفو في هذاك لو شون اللي سميناه تكستي اي دي ارت. دونك في لا سانتاكس ان زد كتعطيني الفاريون. الفاريون هي العمليه ليكسبرسيون ديال ماكس دوم بلس 1 بوان فيرغول كنزيد ليها. دابا بقات ليا لاتريبيو الثاني هو فاليو اف نول، يعني الا كانت لا فالور نول يعني ما كاين حتى شي معلومه مسجله في لا طابل. شنو هي لا فالور دو ديبار؟ اذا لا فالور دو ديبار غتكون هي واحد، هنا رقم واحد هو الرقم الاول. غادي نسد القوس ديال العمليه وغادي ندير اوكي. اذا ها الفورمول هي تكتبت ليا في اكسبرسيون، وغادي نسجل لا ماكرو ديالي وغادي نفرمي. غادي نسجل عاوتاني الفورمولار، غادي نسدو ديفينيتيفمون وغادي نفتحو من جديد اف اجو ارتيكل. لاحظوا معايا هي خرجت اي دي ارت مكتوب فيها 15. تري بيان. هاد لو شون هذا اللي سمينا تكست اي دي ارت سي ان شون ما خصوش خصو يكون بروتيجي. دابا عطاني الحق باش نكتب فيه نورمالمون لا خصهاش دار هاد القضيه هادي. اذا خصو يرجع بروتيجي يعني غيتفرويه وما يمكنش تكتب فيه، يعني غيبقى يعطيك ديما بار ديفو تكتب من ريف ارت، الكورسور غيتحط في ريف ارتيكل. اذا غنشونجيو هاد العمليه، غنمشيو للمود كرياسيون ديال هاد الفيش هادي ديال الفورمولار. بون غادي نكليكيو في لو شون هذا ديال اي دي ارت اللي مكتوبه فيه انديبوندون. غنمشيو لونغلي دوني. لونغلي دوني غنلقاو فيه لا بروبريتي فرويي هي الاخرى كنردوها وي، زائد لا بروبريتي اكتيفي حتى هي كنردها نو. دونك اكتيفي يعني هاد لو شون ما عمرو يتاكتيفي، ما يمكنش تكليكي فيه ولا تحط فيه الكرسور.
دونك نسجلو ونعطيو شي رومبليساج. نمشيو لونغلي فورما، غادي نمشي للرومبليساج. ها هو عندي الرومبليساج. جو في بروندر باغ اكزومبل الرومبليساج. خذ اي لون يعجبك، ناخذ هذا مثلا. فوالا غادي نسجل وغنخرج نفيرمي الفورمولير وغادي نفتحو من جديد باش نشوف واش العمليه صحيحه. دونك هو مابقاش يعطيني حق، انا كنكليكي مابقاش كيعطيني بوسيبيتي باش نكتب. عطاني الكورسور بار ديفو في ريف ارتيكل. تري بيان. دابا غادي نبرمج الى سيزيت شي حاجه في هاد لو شون ريف ارتيكل او لا ديزينياسيون، خصهم يخرجوا لي هنا نفس لي زانفورماسيون يبانوا لي هنا في هاد لي شون اللي خاويين دابا ما كيبانوش اللي درتهم قبيله. دونك غيكون ان تيتر ديناميك. دونك غنفتح هاد الفورمولير بمود كرياسيون، نمشي لا زون الاولى اللي مكتوب فيها انديبوندون الاولى اللي في لونتيت فورمولير. لا زون هذه كي كيت فيها غنمشي لونغلي توت، نطلع شويه الفوق بلاسونسور. اول شون اول بروبريتي هي لا بروبريتي نو. انا تنفضل ندير مثلا هذا نكتب باغ اكزومبل تيتر، باغ اكزومبل تيتر ريف، تيتر ريف زعما تيتر ديال ريفيرونس. لا سورس دو كونترول الوغ فيه نقاط تتابع نكليكي فيها. هنا غنستعن بلا فونكسيون nz ايغال nz. اذا غيكون فيها الفاريون. الفاريون هو لو شون ريف ارت. دونك هو باردون ما سميتوش ريف ارت، مابقاش سميتو ريف ارت، سميتو تيكستي ريف ارت. دونك سميتو تيكستي ريف ارت. هذا هو لو شون اللي غياخذ منه لا فالور. بوان فيرغول فاليو اف نول، يعني لا فالور سي نول. اذا شنو هي لا فالور سي نول؟ شنو الا كان هذاك لو شون خاوي شنو غيعطي؟ غيعطي لو تكست نوفيل. دونك هنا غيكون تكست ماشي رقم، وغنسد القوس. بالنسبه لو تكست نوفيل غيكون اونتر لي غيومي. غادي ندير اوكي. فوالا ها هو عاطينا دابا لا سانتاكس كتبت هنا. غادي نرجع لو شون اللي تحت منه هذا اللي مكتوبه فيه انديبوندون كليكي فيه. مشي حتى هو لا في بروبريتي نعطيه اسم. الوغ غنسميه تيتر ديزينياسيون، كتبها ديزين باختصار. سورس دو كونترول نقاط التتابع، البوان دو سويت نكليكي فيها ونعطي الاسم ديالو. حتى هي غنكتب لا فونكسيون nz كتغونفوايي اون فالور. هي الشرح ديالي كيقول لك renvoie 0 ou bien chaîne de longueur nulle ou une autre valeur spécifiée lorsqu'un variant à la valeur nulle. يعني كتغونفوايي لي دوني ديال شي فاريون، يعني ديال شي peut-être un champ ولا une fonction ولا شي حاجه كوم سا، و كتغونفوايي une autre valeur اللي انت كتاوتوماتيزيها. تقدر تكون فالور رقميه او لا نول يعني خاويه يعني فيد، او لا تكون تكست. انا مبرمجتو على انه افيشي لي ان تكست. دونك غنختار ان زد. لو شون اللي غادي يطبق ياخذ منه لانفورماسيون هو لو شون تكستي ديزينياسيون. دونك كتب تكستي اختاري ديزينياسيون بوان فيرغول. الا كان هذا لو شون فيد يعني نول شنو هو غادي يخرج بلاصتو كلمه ارتيكل الحرف الاول ماجيسكول. بالنسبه لي تكست كيداروا اونتر لي غيومي كنسدوا القوس وكنفاليديو لوبيراسيون باغ اوكي. غادي نتيستيو دابا، غنسجلو، غادي نفيرمي وغنعاود نفتح من جديد. فوالا شوفوا معايا شنو غيوقع دابا. اذا ريفارت غنكتب فيه شي حاجه، باغ اكزومبل غنكتب ايباد 2019. لاحظوا معايا من غنتقل لو شون ديزينياسيون هي تكتبت لي هنا في هذه ايباد. من تيكون خاوي كيكون دابا هو خوا هي عطا نوفيل، لو تكست غيرومبلاسي هو نوفيل. من غيعمر هذا لو شون هذا عطا لو تكست لا فالور ديال هاد شنو كتبتي في هاد لو شون تكستي ريف ارت. نفس الشيء بالنسبه للديزينياسيون. هذا ارتيكل ما تبقاش
مكتوبه فيها ارتيكل ترجع فيها هذا الشيء اللي غتكتب دابا. غنكتب ابل ايباد 2019 256 جي او. اذا لاحظت كليكيت في ان شون سويفون، ها هو بان ليا الاسم لانتيتولي يعني العنوان ديال هاد الديسكريبسيون ديال هاد tout simplement c'est une description ديال هاد الارتيكل هذا اللي سيزيت. دابا شنو بقات ليا اخر عمل اللي خصني ندير هي كومون اوتوماتيزي لو بوطون فاليدي اي انولي. دابا كيفاش غنبرمجوا هاد لو بوطون؟ نبداو بانولي باسكو سي سامبل. غادي نفتح هاد الفورمولير بمود كرياسيون، غادي نكليكي على البوطون انولي. الوغ بالنسبه لانولي ملي نكليكي فيه لا في دو بروبريتي هي خارجه، غنمشي لونغلي ايفينمون. غادي نختار l'événement sur clic. Donc هذا راه سميتو BTN annulé. Les points de suite غنكليكي فيهم، غادي نختار générateur de macro et OK. Donc بالنسبه للبوطون fermé annulé هي l'action fermée fenêtre. Donc غنكليكي هنا في la liste، غادي نقلب على l'action سميتها fermée fenêtre. Alors c'est préférable انه ما يسجل حتى شي حاجه. Donc هاد enregistré فيها avec confirmation ترجع هيا هنا fermer fenêtre فيها واحد لا بروبريتي سميتها enregistré. دونك غنبدلها بنون، يعني ما غيبقاش يسجل بتاتا الا موديفيت لا ستركتور ديال هاد الفورمولار. دونك j'enregistre et je ferme. نتيستيو دابا البوطون. دونك غنمشيو لافيشاج مود فورمولار، نسجلو بعدا باسكو هنا ما نسيت ما نسجلش فورمولار. رجع بعدا المود كرياسيون نسجل افيشاج مود فورمولار. دونك سي جو كليك سور انولي دونك كيسد ليا لا فونيتر. واخا نعمرو نشوفو واش غيلغي ولا لا. دونك نكتب اي حاجه. الوغ سي جو كليك سور انولي نمشي لا طابل دابا ارتيكل نلقى ما تزادش، ها هو بقى باقي في 14. بالنسبه للبوطون فاليدي، اول حاجه باش نخدموا هذاك البوطون خصها تبقى لي هاد لا طابل ارتيكل مفتوحه، لانه هو ملي غيسجل خصو اكتواليزي لا ليست، يغافريشي هاد لا ليست هادي باش يبان ليا فيها واش تزاد ولا لا. غنخلي هاد لا طابل ارتيكل مفتوحه. الوغ غادي نفتح حتى الاجو ارتيكل غيتفتح بالمود كرياسيون. خصو يبقى البوطون ديجا فيه مفتوح. غادي نكري دابا ما نكريش دابا الماكرو، لان شكون اللي غيدير لي العمليه د لاجور سي اون روكيت. الروكيت هي اللي غدير العمليه، ولكن البوطون غير باش اللي كاست ان ايفينمون، يعني امر اللي غيتامر فهذاك ملي غيكليكي الشخص على هذاك البوطون فاليدي. اون فوا ملي غيكليكي على فاليدي غادي يفتح واحد الروكيت هي اللي غادي تسجل هذاك المعطيات. اذا اول حاجه غنكري لا روكيت هي الاولى. غنمشي لونغلي كريي. في لونغلي كريي غنلقى كرياسيون دو روكيت. الوغ غنسد هاد لا طابل، هاد افيشي لا طابل، هاد لا بواط دو ديالوغ غنسدها. اول شيء اللي كنبدا به هو هاد لا روكيت كنبدل لها لو تيب ديالها. دونك كنجي هنا كنختار في تيب دو روكيت اجو. الوغ هنا كيقول لي اجوتي عطيني لو نون ديال لا طابل. اذا لو نون ديال لا طابل هو تي ارتيكل، فين غادي نضيف المعطيات في لا طابل تي ارتيكل. غنكليكي على اوكي. هنا لتحت خرج ليا لي بروبريتي. دونك غنخرج لي شون هما الاولين عاد نربطهم مع هذاك الفورمولير ديال اجو ارتيكل. غنمشي اجوتي لا بروبريتي البارامتر اجوتي غادي نختار اول شون هو ايدي ارت. نجي حدا على اليمين غادي نختار لو شون الثاني هو ريف ارت. نجي عاوتاني الشون الثالث هو ديزينياسيون. تنبقى غادي كل خانه حدا اختها، موراها تيب ارت، موراها تو تيفيا. دابا لو شون الاول هذا هو لو شون ديال لا طابل ارتيكل. هادو لي شون ديال لا طابل ارتيكل. الوغ ملي غيجيب هاد المعطيات باش غيضيفوا لهم هاد لي شون هادو اللي زلفنا دابا، غيجيبهم من هذاك الفورمولير اللي سميناه اجو ارتيكل. وكل شون كنا سمينا قبل منه هذيك تي اكس تي اي دي ار تي اكس تي ريف ارت اتسيتيرا. اذا غنربطوه مع لو شون الاخر. اذا بالنسبه لاي دي ارت يتربط مع لو شون
TXT ID art. Donc, on clique sur la zone champ, bouton droit, créer. Donc, عطاتني هنا générateur d'expression. كنجي هنا الاسم de la base de données كنكليكي فيها في البلوس ديالها. نحاول نجر هذه شي شويه باش تبان لكم. موراها بلوس ديال formulaire. موراها بلوس دو formulaire chargé. موراها هو عندي فورمولير واحد سميتو اجو ارتيكل كنكليكي فيه. دونك ها هو عطاني دابا هنا عطاني الاسماء ديال لي كونترول. دونك هنا غيكون تيكستي اي دي ارت. ها هو هذا هو لو شون الاول كنكليكي فيه جوج مرات بعد كنكليكي لا اوكي. تري بيان. كنجي هنا لو شون الثاني نفس العمليه ريف ارت كليك دروا كريي. غنمشي لا باز دوني ديالي formulaire chargé كنختار اف اجو كنقلب على ريف ارت. ها هو تيكستي ريف ارت كنكليكي فيه دو فوا كيعطيني هنا الشومه ديالو هنا الفوق. دونك كنكليكي لا اوكي. كنجي عاوتاني ديزينياسيون نفس الشيء بوطون دروا كريي. ناخذ لا باز دوني ديالي. بعد المره ملي كنمشيش للبلوس كنكليكي دو فوا جوج مرات على فورمولير جوج مرات على فورمولير شارجي هذا غير مره واحده واخا تكليكي جوج مرات. دونك قالت لي تيكستي ديزينياسيون ها هي دوبل كليك عليها اوكي. بقى لي جوج. دونك بقى لي تيب ارت حتى هو بوطون دروا ديالو كريي. دونك هنا بي دي بروجي formulaire chargé اجو ارتيكل. نهبط شي شويه بلاسونسور هنا سميتو تيكستي باردون غلط. دونك نمسح هادي سميتها تيكستي تيب ارت جوج مرات اوكي. بقى لي اخر شون هو توتيفيا. دونك كليك دروا كريي بروجي بي دي بروجي جوج مرات فورمولير جوج مرات على فورمولير شارجي اجو ارتيكل. دونك بقى لي هنا تيكستي توتيفيا كنكليكي فيها دو فوا اوكي. صافي ساليت. دابا ربطت هاد لي شون هادو هاد لي شون ديال ارتيكل اجو ارتيكل مع لي شون ديال لا طابل ارتيكل. ها فين غيتضافوا. دونك غنسجل لا روكيت ديالي نكليكي لا انجستري. غادي نكليكي نكتب ار تيري 8 اجو تيري 8 ارتيكل ار اجو ارتيكل اوكي. هادي غنسدها كليكي لا فيرمي. هي تزادت هنا. دابا غادي نخدمو هاد البوطون هذا ديال فاليدي. اذا جو كليك سور لو بوطون فاليدي. هذا ديجا مفتوح هاد الفورمولير اجو ارتيكل. دونك مفتوح مود كرياسيون كليكي لا فاليدي. غادي نمشي ليفينمون ديالو سور كليك générateur de macro feuille de propriété مشيت ليها sur clic générateur de macro اوكي. alors بالنسبه لليفينمون عندي بزاف انتبهوا معايا. فوقاش غينفذ الامر ديال لاجو فوقاش غينفذ الامر ديال فاليدي في حالة ما كانوا لي شون ديال ريف ارت وكذلك لو شون ما سميتوش ريف ارت سميتو تيكستي ريف ارت اي لو شون تيكستي ديزينياسيون يكونوا عامرين يعني ما يكونوش خاويين يعني ديفيرون لو فيد. عادي ينفذ الامر ديال لاجو او نقولوا حنا لا روكيت ديال اللي سميتها اجو ارتيكل. اذا وإلا كان واحد فيهم خاوي كان شي شون خاوي غيعطيني هذاك الميساج ديرور غيقول لي بان خاصك تعمر هذوك لي شون ريف ارتيكل وكذلك لو شون ديزينياسيون. دونك غنختار اول شيء غنختار سي فونكسيون سي او لاكسيون سي. دابا هذا الامر الاول الشرط الاول باش يخدم لي البوطون بتين فاليدي. سي par exemple si txt
ref arts تخالف يعني différent هي inférieur supérieur le vide يعني جوج ديال لي guillemets le vide هو جوج ديال guillemets espace et texte désignation حتى هي différent le vide alors شنو خصها دير خاصو تنفذ ليا واحد الامر من يكونوا هاد لي دو شون عامرين يعني يخالف لو فيد هي ديفيرون لي غيومي ما تنساوش واحد المساله بان خصو يفتح ليا لا روكات ديالي لا روكات اللي سميناها ار اجو ارتيكل مي ديك لا روكات سي اون روكات داكسيون اللي فتحتيها كيبقى يعطيك واحد لافيرتيسمون يعني يبقى يعطيك واحد الميساج هذاك الميساج كنلغيو باش كنلغيو كنجيو هنا بوطون هو الفوق افيشي toutes les actions نورمال اليوتيزاتور ما خصوش يشوف هذوك لي ميساج ديال لي روكيت يعني هو خصو يشوف غير داكشي اللي كيدار فورمولار اذا نلغيو هذاك لافيرتيسمون دو روكيت اذا هنا الفوق حدا كاتالوج داكسيون كنأكتيفيو هذا البوطون هذا افيشي toutes les actions دونك كنكليكي في لا ليست كنختار افيرتيسمون ها هو كاين هنا اصلا تيعطيني باغ ديفو افيرتيسمون اكتيف نو يعني ما يبقاش يخرج لك لي زافيرتيسمون قبل ما تفتح لا روكيت غيحيد هذاك لافيرتيسمون ديالها الوغ لاكسيون الثانيه هي اوفرير روكيت دونك نقلب على اوفرير روكيت هنا في لا ليست هي اوفرير روكيت اسم لا روكيت هي عندي ان سول روكيت غنجي هنا لا ليست دونك هي اللي سميتها R ajout article. Alors, نختار R ajout article. Mode donné كنردوها المود ajout. Donc, mode donné c'est ajout. على حسب نوعية الروكيت c'est روكيت d'ajout. Donc, là المود donné درت فيها ajout. من بعد شنو خصو يدير؟ من غي exécuter la روكيت قبل من اكزيكسيون ديال لا روكيت غيحيد لي هذاك لافيرتيسمون ديالها يديزاكتيفيها الوغ من بعد غي فيرمي لا فونيتر دونك لاكسيون هنا هي فيرمي فونيتر هيا لو افيك يمكنك تبدل هاد انغيستري باغ افيك كونفيرماسيون ردوها باغ اكزومبل enregistré oui d'accord بعد ما غيفيرمي لا فenêtre غادي اكtualiser ليا لا ليست ديال الطابلو دونك لاكسيون الرابعه هي افيشي تو enregistrement هي اللي كتعطيني لاكtualisation تحديد ديال المعطيات هي سميتها افيشي تو enregistrement اذا عندي 4 ديال لي زاكسيون غيداروا إلا كان هاد لي دو شون تكست ريف ارتس et texte désignation différents le vide يعني ne sont pas nuls عندي هنا عاوتاني إلا كان العكس يعني كان عندنا شي شون من هاد لي شون هادو خاوي نساه ما عمروش ليوتيزاتور شنو خصو يدير خصو يعطيني لالير ديرور اذا العكس ديال هذه هي هنا لتحت من اخر اكسيون افيشي تو انغيسترومون تحت منا كاينه اجوتي سينون على اليمين كنكليكيو على هاد اجوتي سينون شنو غيبقى الا كان العكس غادي افيشي لي واحد لا ميساج الميساج هنا هو لاكسيون ديالو سميتها هنا نقلبوا في لا ليست لاكسيون ديالو دونك باش تعرفوا فين مشيت دونك تحت من سينون كليكيت هنا قلبت غنقلب حتى الاخر كاينه زون ميساج اون الير دو ميساج اذا الالير دو ميساج يعني شنو هو الميساج اللي بغيتي تكتب باغ اكزومبل نكتب essayez de remplir les champs
هذا الميساج كتب التعبير اللي عجبك لي شون نديرهم بين مزدوجتين باش نبين لامبورطونس ديالهم غاف بوين article et le champ entre les guillemets désignation. هنا بغيتي تبدل له لو تيب بدلو. الوغ بالنسبه لو تيب انا غندير له انفورماسيون ليكول اللي غتخرج معاه هي انفورماسيون. هنا تيب فيها بزاف ديال لي فالور لي ستورونونت نختار بوين ولا ناخذ انفورماسيون. لو تيتر غنكتب هنا لو تيتر هو لو تيتر ديال لا بوîte دو ديالوغ. غنكتب باغ اكزومبل شون نزيد نزومي لكم شون مونكو يعني كاين دي شون ناقصين ما معمريش صافي. هادشي اللي كاين في هاد الماكرو هادي. نعاود نريزومي لكم. من غنكليكي لا فاليدي اول حاجه قبل غيفيريفي واش هادوك لي شون تكستي ريف ارت واش ديفيرون لو فيد et le champ texte et désignation est différent le vide aussi guillemets. إلا لقاهم différent vide غادي désactiver les avertissements ديال الروكيت. أول حاجة هي avertissement بعد غيفتح لا روكيت ديال ouvrir roquette ajout article بالمود دوني ajout بعد غيفيرمي لا فenêtre من بعد في نفس الوقت غيسجل ومن بعد غادي افيشي تو لي زونجسترومون. علاش تنديرو هادي؟ باش لا ليست كتحدث باش يبان لي هاد المعطى راه تزاد او هاد لونجسترومون راه تزاد. الا ما كانش الا كان العكس زدنا سينون دونك زدنا سينون. الا كان العكس غادي يعطيني ميساج ديرور فيه essayez de remplir les champs. كتب انت التعبير اللي بغيتي وهادو سون دي بارامتر ديالو بغيتي تعمرهم بغيتي ما تعمرهمش كيما هو. انا التيتر كنعمرو باش ما يبقاش يخرج لي ديك مايكروسوفت اكسس. كتبت التيتر ديالي. حنا نشوفوا العمليه دابا. غادي نسجلوا لا ماكرو ديالنا كليكيو على انجستري اي فيرمي. نسجلوا الفورمولير ديالنا من الفوق. نمشيو دابا نسدوا حتى الفورمولير ديفينيتيمون نخليو لا طابل ارتيكل مفتوحه ونفتحوا فورمولير من جديد. دونك اول شيء اللي غنبدا به هو غنسيزي ما غنسيزيش غندير فاليدي او عطاني هذاك الميساج essayez de remplir les champs ref article et désignation. غادي نسيزي دابا ريفيرونس ارتيكل هو ندير اي دي باردون ندير ايباد باغ اكزومبل ايباد اسباس 2019 و لا ديزينياسيون نكتب كامله ابل ايباد 2019 256 جي او. فوالا غادي نجربو دابا. سي اون كليك سور فاليدي دونك هادي راه كتبان هنا الفوق لاحظوا معايا هو ضاف ليا هاد لونجسترومون في لا طابل ارتيكل. هادي هي اللي كيوقع لها الغافريشي يعني كيوقع لها لاكتواليزاسيون لان ما عنديش انا الفورمولير ديالي اضطريت نفتح لا طابل ارتيكل باش نشوف الريزولتا قدام عينيا واش كيتزاد ولا ما كيتزادش. اذا كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس. هذا واخا طويل تحاولوا تعاودوه واللي ما فهم شي حاجه يتواصل معايا في الواتساب ان شاء الله. يلا تبارك الله عليكم. الى الحصه القادمه ان شاء الله.